والله لن أنسى مسجدنا الأقصى وقبة الصخرة تبكي من الحسرة تقول يا رب يا واهب الحياة بعونك اللهم اكتب لنا النصرة وشجرة الزيتون بغصنه الحنون يبكي على شهداء أرضنا الحرة يا لوعة النفس عليك يا قدسي وأنت في البلوى والعيشة المرة يا إخوة الإسلام سيروا إلى الأمام بالعزم والإقدام بصحبة القرآن هيا اهتفوا يا إخوتي استيقظي يا أمتي يا إخوة الإسلام سيروا إلى الأمام بالعزم والإقدام بصحبة القرآن النور في أيدينا وربنا يحمينا قرآننا يهدينا في ساحة الإيمان هيا ارفعوا القرآن وحطموا الأوثان هيا ارفعوا القرآن وحطموا الأوثان وحرروا الإنسان من قبضة الطغيان هيا اهتفوا يا إخوتي استيقظي يا أمتي هيا أعيدي بسمتي كسابق الأزمان كسابق الأزمان أخي أنت حر وراء السدود أخي أنت حر بتلك القيود إذا كنت بالله مستعصما فماذا يضيرك كيد العبيد فماذا يضيرك كيد العبيد أخي أنت حر وراء السدود أخي أنت حر بتلك القيود إذا كنت بالله مستعصما فماذا يضيرك كيد العبيد فماذا يضيرك كيد العبيد أخي ستبيد جيوش الظلام ويشرق في الكون فجر جديد فأطلق لروحك إشراقها ترى الفجر يرموقنا من بعيد ترى الفجر يرموقنا من بعيد أخي هل تراك سئمت الكفاح وألقيت عنك أهليك السلاح فمن للضحايا يواسي الجراح ويرفع راياتها من جديد ويرفع راياتها من جديد أخي أنت حر وراء السدود أخي أنت حر بتلك القيود إذا كنت بالله مستعصما فماذا يضيرك كيد العبيد فماذا يضيرك كيد العبيد أخي أنت حر وراء السدود أخي أنت حر بتلك القيود إذا كنت بالله مستعصما فماذا يضيرك كيد العبيد la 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 la
أول ما نبدأ كلامي نبدأ بسم الله، نبدأ بكلمة التوحيد لا إله إلا الله، نبدأها بالصلاة على الصادق الأمين، نبدأها بالصلاة على سيد المرسلين. اسمعني يا أخويا باش نحكي لك حكايتي، أنا تونسي عربي والإسلام هو ديني، قلت عليا متخلف قلت عليا رجعي، قلت عليا ظالمي قلت عليا خوانجي، بربي يا الحكومة قل لي وشني ذنبي، كيف حطيت القرآن والسنة بين عيني، تحب تروج لحكاية الإسلام الحداثي، إسلام السروال الطايح وإسلام الجبميني، 55 سنة لدت النظام علماني، قتلت سرقت نهبت وخليت الشعب يعاني، أنا مسلم سني مانيش يهودي ونصراني، باش تحكي لحكاية فصل السياسة على ديني، كلمة واحدة قلناها القرآن دستورنا، كلمة واحدة قلناها الرسول قدوتنا، كلمة واحدة قلناها السلف منهجنا، كلمة واحدة قلناها خلاف وعد الله. محمد يا سيدي بحبكم أرجو المنى، فعظيم قدرك عندنا، فعظيم قدرك عندنا مهما على لا يوصفا. محمد يا سيدي بحبكم أرجو المنى، فعظيم قدرك عندنا مهما علا لا يوصفا، فأبى الزهراء وحبكم فرض علينا أنزلا، فحبيبي أنت وأسوتي ولكل الناس سيدا، شكرت الله ساجدا متواضعا رغم العنا، فذكركم يا سيدي برب الناس قرنا، يكفيك فخرا سيدي أن الإله لفضلكم قد عظم، لفضلكم قد عظم، عجز اللسان عن الكلام بمدحكم قدر الكفا، أرجو الشفاعة منكم وإن قصرت عملا، وسلامنا لصاحبيك في الجوار أبا بكر وعمر، وذو النورين شهيدنا وأبا الحسنين الأكرام، وجمع الصحب والآل الأكرمين أبدا، فحمدا لله رب على الإسلام يا أحمد. روحي لا يزال إن في الدنيا سلاما وظلال، أخبر الأيام أن في وصال، قم بنا وانظر لآيات الجمال، قم بنا وانظر لآيات الجمال، كن كما غيث على الأفياء ماطر، صوته يروي قلوبا وخواطر، نفعه عم البوادي والحواضر، قم بنا وانظر لآيات الجمال، قم بنا وانظر لآيات الجمال. لا يزال الخير حيا لا يزال
إن في الدنيا سلاما وظلال أخبر الأيام أنها في وصال قم بنا وانظر لآيات الجمال قم بنا وانظر لآيات الجمال املأ الأرواح حبا أبيضا وانسى آلاما قضت فيما مضى هذه الأيام تحلو بالرضا قم بنا وانظر لآيات الجمال قم بنا وانظر لآيات الجمال روح حياً لا يزال إن في الدنيا سلاما وظلال أخبر الأيام أنها في وصال قم بنا وانظر لآيات الجمال قم بنا وانظر لآيات الجمال كن كما غيث على الأفياء ماطر صوته يروي قلوبا وخواطر نفعه عما البوادي والحواضر قم بنا وانظر لآيات الجمال قم بنا وانظر لآيات الجمال لا يزال الخير حيا لا يزال إن في الدنيا سلاما وظلال أخبر الأيام أنها في وصال قم بنا وانظر لآيات الجمال قم بنا وانظر لآيات الجمال املأ الأرواح حبا أبيضا وانسى آلاما قضت فيما مضى هذه الأيام تحلو بالرضا قم بنا وانظر لآيات الجمال قم بنا وانظر لآيات الجمال روح حياً لا يزال إن في الدنيا سلاما وظلال أخبر الأيام أنها في وصال قم بنا وانظر لآيات الجمال قم بنا وانظر لآيات الجمال كن كما غيث على الأفياء ماطر صوته يروي قلوبا وخواطر نفعه عما البوادي والحواطر قم بنا وانظر لآيات الجمال قم بنا وانظر لآيات الجمال لا يزال الخير حيا لا يزال إن في الدنيا سلاما وظلال أخبر الأيام أنها في وصال قم بنا وانظر لآيات الجمال قم بنا وانظر لآيات الجمال املأ الأرواح حبا أبيضا وانسى آلاما قضت فيما مضى هذه الأيام تحلو بالرضا قم بنا وانظر لآيات الجمال قم بنا وانظر لآيات الجمال خير حيا لا يزال إن في الدنيا سلاما وظلال أخبر الأيام أنها في وصال قم بنا وانظر لآيات الجمال قم بنا وانظر لآيات الجمال كن كما غيث على الأفياء ماطر صوته يروي قلوبا وخواطر نفعه عما البوادي والحواطر قم بنا وانظر لآيات الجمال